السلام عليكم ورحمة الله mes chers élèves. نشوفوا هذا الفيديو هذا على séquence numéro 1. أي المقطع رقم 1. La mise en évidence de la respiration chez quelques êtres vivants. كشف عن التنفس عند بعض الكائنات الحية. لاحظوا معي جيدا. هذا جو بوز لو بروبليم، يعني أضع أو أقترح مشكلة يعني اللي غادي نحلوها في هذا الدرس هذا. هنا قال لك لي زيتر فيفون اوكيب ديفيرونت ميليو، يعني هنا قال لك الكائنات الحيه يعني اوكيب يعني تشغل مختلف الاوساط، يعني كاينه بزاف العديد من الاوساط. هذه هي لا بيوديفرسيتي يعني اللي شرحت لكم ديجا في الدرس السابق. يعني عندي مجموعه من الكائنات الحيه كتعيش في مختلف الاوساط، يعني اوساط مائيه وقاريه. يعني كاين كائنات الحيه اللي كتعيش في البحر او في الماء، وكاين كائنات حيه التي لا تعيش في الماء. مفهوم؟ مثلا عندي الاسماك كتعيش غير في الماء، ولكن ميمكنش لها تعيش خارج الماء. ولكن عندي بعض الكائنات كتعيش كذلك خارج الماء، يعني في الاوساط القاريه، ولكن ما يمكنش تعيش في الاوساط المائيه. وكاين اللي تيجمع بيناتهم دوك الحيوانات البر مائيه، كتعيش في البر وفي الماء. مفهوم؟ الوغ هنايا قال لك لو ميليو اكواتيك، هنا يعني هاد الكائنات كتشغل ليا مختلف الاوساط. الوسط المائي لو ميليو اكواتيك، لو ميليو تيرستر الوسط القاري. هنا قال لك لوم اي لي زوتر انيمو ريسبير، يعني الانسان والحيوانات الاخرى تتنفس. ال ابزورب اي روجيت دي غاز، يعني هنايا غتسطروا على هذا المصطلح هذا وتعقلوا عليه، حيت غتبقاو تلقاوه ديما سواء في الاس في تي سواء في الفيزيك. ال ابزورب يعني كتمتص، يعني الانسان والحيوان كيمتص وكيطرح. غوجيت يعني هي يطرح دي غاز، غازات اللي شفناها اللي شرحتها لكم في الفيديو السابق واللي غنشوفوها دابا. يعني الابزورب شنو كي ابزوربي دي غاز، يعني وشكون بالضبط؟ يعني حنايا شنو كنمتصو؟ ثنائي الاكسجين، غاز الاكسجين. وشنو كنطرحو؟ غاز ثنائي اكسيد الكربون CO2. يعني عقلوا على هاد المصطلحات. ابزوربي ولا ابزورب يعني الفعل صرفناه مع ابزورب. ابزورب يعني يمتص. روجيتي او روجيت يعني يطرح. الوغ السؤال او المشكله اللي غادي نحلوها في هذا الدرس هذه قال لك comment se font les échanges gazeux respiratoires entre l'être vivant et son milieu de vie. يعني كيفاش تيحدثوا هاد التبادلات الغازيه التنفسيه ريسبيراتوار تنفسيه entre l'être vivant بين الكائن الحي والوسط العيش ديالو et son milieu de vie. يعني هذا هو لو بروبليم، هذا هو اللي غنجاوبوا عليه ان شاء الله في هذا المقطع هذا. لي زوبجيكتيف اتاندر يعني الاهداف، يعني اللي غادي نتوصلوا ليها، يعني الهدف ديال هذا الدرس هذا او الاهداف. ميتر اون ايفيدونس، عقلوا تاع هاد ميتر اون ايفيدونس هي الكشف. mettre en évidence les échanges des gaz respiratoires chez les animaux et les végétaux. يعني الكشف عن التبادلات الغازية التنفسية عند الحيوانات والنباتات. يعني غنكتشفوا كيفاش تيحدثوا التبادلات الغازية. مفهوم؟ يعني بين الحيوانات او النباتات والاوساط الطبيعيه. مفهوم؟ يعني التبادلات الغازيه، يعني مثلا عند الحيوانات تياخذ O2 وتيعطي CO2، يعني تياخذ ثنائي الاكسجين وكيعطي ثنائي اكسيد الكربون. كذلك النباتات في النهار، يعني على بريزونس دو لا لوميير، يعني بحضور الضوء، يعني او بتواجد الضوء، يعني تناخذوا يعني لي زيشونج تبادل، كناخذوا ثنائي اكسيد الاكسجين وكنعطيو ثنائي اكسيد الكربون.
Deuxième objectif أو الهدف الثاني identifier la nature des gaz respiratoires échangés avec le milieu de vie. يعني غنحددوا الطبيعة ديال الغازات التنفسية المتبادلة avec le milieu de vie مع الوسط العيش. يعني الطبيعة ديال هاد الغازات هادي كيفاش غادي نحددوها، مفهوم؟ اذا شنو كيفاش غنحددوا مثلا باش غنعرفوا انني راني طرحت ثنائي اكسيد الكربون، مفهوم؟ اذا هادشي اللي غادي نكتشفوه ان شاء الله في هذا الدرس هذا. اكتيفيتي 1 النشاط الاول ميزون ايفيدونس دو لا ريسبيراسيون شي لوم الكشف عن التنفس عند الانسان. لاحظوا معايا هاد التجربه هذه او هاد الوثيقة رقم 1 دوكيمون 1 mise en évidence du rejet du dioxyde de carbone comparaison air inspiré air expiré. يعني هنايا قال لك mise en évidence كما قلت لكم راه هي mettre en évidence راه هي صرفناها، يعني الكشف عن طرح mise en évidence ديال الغوجي، يعني الكشف عن طرح غوجي يعني راه قلتها لكم قبيله absorbé rejeté، يعني ديال الطرح ديال ثنائي اكسيد الكربون ديوكسيد دو كربون هو CO2 يعني ديوكسيد دو كربون هو CO2 ثنائي اكسيد الكربون. يعني الكشف عن طرح ثنائي اكسيد الكربون يعني بمقارنة كومباريزون هي مقارنة اير انسبيري يعني الهواء المستنشق يعني اللي دخلنا اي اير اكسبيري والهواء المطروح او اللي خرجنا، مفهوم؟ لاحظوا معايا expérience تجربة expérience quand l'un des deux enfants souffle l'air expiré barbote dans le flacon B. يعني هنايا قال لك quand عندما واحد من هاد الجوج ديال الاطفال سوفل، يعني ما معنى السوفل؟ يعني كتسوفلي كتصوت دير بحال هكا l'air expiré barbote يعني داك الهواء يعني الخارج او المطروح باربوت دون لو فلاكون بي. ما معنى باربوت؟ يعني كيما تنقولوا كيبقبق، مفهوم؟ باربوت دون لو فلاكون بي في هاد الفلاكون هادي في هاد الفلاكون مشات ليا هاد الجرعه هادي، مفهوم؟ يعني هاد الفلاكون بي يعني كيبقبق. quand l'autre aspire يعني عاوتاني الاخر عاوتاني هذا الثاني يعني aspire يعني كيستنشق ليجيرمون تيستنشق الهواء يعني بشويه l'air qu'il inspire الهواء اللي كيدخلو او كيستنشقو traverse le flacon A يعني ترافيرس يعني كيمر ليا من لو فلاكون A يعني ها هو لاحظوا معايا كيستنشق الهواء. قال لك لي دو فلاكون كونتيان دو لو دو شو يعني هاد جوج ديال الجرعات تيحتويو على عقلو على لو دو شو. لو دو شو هو ماء الجير، احنا نعرفوا الدور تاع هاد ماء الجير هذا شنو هو. يعني هاد الفلاكون ا فيها ماء الجير وهاد الفلاكون بي فيها ماء الجير. ريزولتا النتيجه قال لك او بو دو كيلكو مينيت يعني خلال بضع ساعات أو دقائق عفوا لو كونتوني دي فلاكون بي يعني المحتوى ديال هاد فلاكون بي يعني هاد لو دوشو هذا اي تروبل يعني معكر. تروبل هو معكر، يعني ما معنى معكر؟ تغير ليه اللون ديالو لا تياخد ليا هاد اللون هذا بحال الابيض، مفهوم؟ سولوي دي فلاكون عقلوا على تروبل حتى هي تعني معكر، لو دو شو معكر. سولوي دي فلاكون ا demeure limpide عاوتاني هذا ديال الفلاكون ا demeure يعني بقى limpide هي صافي يعني بقى صافي ما تعكرش ليا، مفهوم؟ ما تعكرش ليا بقى صافي، مفهوم؟ اذا شنو كنستنتجو هنايا؟ غنعطيكم انا النتيجه نيشان او الاستنتاج نيشان. يعني هنايا الدور تاع ماء الجير هو الى تعكر ليا ماء الجير هذا دليل على وجود ثنائي اكسيد الكربون، يعني دليل على وجود CO2. هنايا شنو دار هذا الطفل هذا؟ يعني شنو دار هنايا؟ اكسبير يعني الى اكسبيري يعني لا شنو دار؟ طرح ليا الهواء
وهذا الهواء اللي طرح ليا عكر ليا ماء الجير، يعني هذا دليل على ان هذا الهواء كيحتوي على CO2 او ثاني اكسيد الكربون. باش كيتعكر ليا ماء الجير كنقولوا ان هناك وجود لثنائي اكسيد الكربون. وباش يبقى صافي مثلا هذا استنشق ليا هذا الهواء، يعني باش استنشق يعني ما كاينش ثنائي اكسيد الكربون هنايا، مفهوم؟ اذا هذه هي التجربه باش نقولوا ان الهواء المطروح يعني الانسان كيطرح ليا CO2، مفهوم؟ نشوفوا دوكيومون نيميرو 2. Mise en évidence de la présence de dioxyde de carbone dans l'air expiré. عاوتاني هذه كذلك تجربة، يعني الكشف عن لا بريزونس يعني تواجد ديوكسيد دو كربون، ثنائي اكسيد الكربون في الهواء المطروح في l'air expiré. لاحظوا معايا هنا عندي A و B، فلاكون A فلاكون B، يعني عندي هنايا هاد حوجله هذه وهذه، يعني هاد جرعه ولا حوجله. اذا هنايا 10 10 انسبيراسيون، يعني 10 انسبيراسيون، وعندي هنايا او دو شو لامبيد. لاحظوا معايا هنايا دار 10 ديال الاستنشاقات، يعني 10 ديال الاستنشاقات، وهنايا 10 ديال يعني لي زيكسبيراسيون، يعني هنايا طرح ليا دابا هنايا في الاول بحال دار 10 المرات. يعني هنايا لاحظوا معايا الماء الجير واش تعكر ليا لا بقى لامبيد بقى صافي، ولكن هنايا باش يدير يعني كيصوت، يعني كيطرح ليا الهواء، يعني هنايا لو دو شو تروبلي يعني تعكر ماء الجير، يعني تعكر ماء الجير، يعني هنا دليل ان هنايا في ليكسبيراسيون هنايا يعني باش طرح ليا الهواء يعني تعكر ليا ماء الجير، يعني ان هناك وجود لثنائي اكسيد الكربون، ولكن هنا بقى لامبيد يعني ما كاينش ثنائي اكسيد الكربون لانه غير استنشق، مفهوم؟ الوغ هنا قالك ابخي 10 انسبيراسيون، يعني من بعد 10 ديال لي زانسبيراسيون لو دو شو اي لامبيد، ماء الجير بقى صافي. وقال لك هنا عاوتاني ابخي 10 اكسبيراسيون، يعني من بعد 10 ديال لي زيكسبيراسيون لو دو شو دوفيان تروبل، ماء الجير اصبح معكرا، مفهوم؟ الوغ لاحظوا معايا دوكيومون 3 لا بريزونس de l'oxygène dans l'air inspiré. يعني هنايا غنكشفوا على ان داك لير الهواء اللي كنستنشقوه راه فيه ثنائي الاكسجين، ماشي ثنائي اكسيد الكربون، ثنائي الاكسجين. لاحظوا معايا هنايا عندي انسبيراسيون يعني هنايا، وعندي اكسبيراسيون هنايا. لاحظوا معايا عندي هنا لوكسيمتري. شنو هو هذا لوكسيمتر؟ هذا هو واحد الجهاز كنقيسو فيه النسبه ديال ثنائي الاكسجين. عقلوا عليه، لوكسيمتر هو يعني اللي كنقيسو به النسبه ديال واحد الاله او جهاز كنقيسو به النسبه ديال الاكسجين جايه من اوكسي، مفهوم؟ متر يعني قياس ديال الاكسجين. هنا عندي بورسونتاج يعني نسبة دو O2، يعني هنايا انسبيراسيون في الاستنشاق. لاحظوا معايا شحال استنشقنا ديال الاكسجين 20.9، وفي ليكسبيراسيون باش طرحنا عاوتاني او خرجنا الهواء لقينا فيه غير 15.7. اذا داك الهواء اللي استنشقنا شحال كان فيه 20.9، وباش طرحنا خرجنا غير 15.7 من الاكسجين. يعني باش استنشقنا الهواء الاول كان فيه 20.9 يعني في المية من داك الهواء اللي استنشقناه كان فيه 20.9 ديال الاكسجين، وباش طرحناه لقينا فيه غير 15.7. الوغ هنايا قال لك لير انسبيري بوسيد، يعني الهواء المستنشق فيه 20.9% من الاكسجين دوكسيجين، يعني في A في الانسبيراسيون، وفي ليكسبيراسيون لير اكسبيري بوسيد 15.7% دوكسيجين، يعني 15.7% من الاكسجين. اذا شنو كنستنتجو هنايا؟ على ان داك الهواء اللي كنستنشقوه راه فيه الاكسجين. علاش؟ لانه باش طرحنا غير 15.7، يعني حنايا استهلكنا داك واحد ديك الكميه، داك الفرق بيناتهم استهلكوا الجسم ديال هاد الطفل هذا، مفهوم؟ الوغ هنايا بعض المصطلحات: غاز ريسبيراتوار غازات تنفسيه، هنا شهيق انسبيراسيون، زفير اكسبيراسيون،
مفهوم. ندوزو لاباج سويفونت. لاحظوا معي جيدا activité 2 نشاط جوج mise en évidence de la respiration chez les animaux et les végétaux. الكشف عن التنفس عند الحيوانات والنباتات. chez un animal يعني عند واحد الحيوان اللي هو لو بواسون اللي هو السمك. لوكسيمتر الكترونيك يعني هاد لوكسيمتر اللي كيقيس ليا نسبة الأكسجين يعني الإلكتروني يعني إلكترونيك. enregistre le verbe enregistrer يعني كيسجل ليا les variations de la quantité de dioxygène يعني تغيرات ديال كميات الأكسجين أو ثنائي الأكسجين. ديوكسيجين باش تلقاو دي راه تعني ثنائي الأكسجين، باش تلقى أكسجين يعني تنترجمها بأكسجين بوحدها، ولكن باش تكون مع دي ديوكسيجين يعني ثنائي الأكسجين. يعني هنا تغيرات كمية ثنائي الأكسجين المذاب في الماء. ديسو يعني المذابة، سطروا عليها وعقلوا عليها. دون لو في الماء. et les transmet à un ordinateur. يعني هنايا هاد لوكسيمتر كيسجل ليا ديك كمية ثنائي الأكسجين المذابة في الماء وكيحولها ليا تيحطها في الأورديناتور. les résultats s'affichent sur l'écran sous forme de graphe. يعني هنايا هاد لي ريزولطا، هاد النتائج اللي حصلنا عليها هنايا تيمثلها ليا في الاورديناتور في الحاسوب، تيعطيني على شكل واحد الرسم بياني. هنايا تونور اون ديوكسيجين يعني هنا اون بورسونتاج يعني هنايا المحتوى ديال الاكسجين، وهنايا بدلاله الزمن طون اون سكوند بالزمن. يعني هنايا كدوز مثلا عندي هنايا صفر، هنايا بلاتي نشوف هنايا ما كتبانش مزيان طبعا، ما مطبوعاش مزيان. 30 60 90 فهم غاديين 30. اذا كل 30 ثانيه كيعطيني النسبه ديال الاكسجين، يعني من صفر شحال كانت النسبه ديال الاكسجين في هاد لونسينت هادي، في هاد يعني هنا بحال واحد القاروره يعني وضعنا فيها السمكه او حامل لهاد السمكه وفيه الماء وفيه السمكه. اذا ريسيبيون افيك او يعني هنا واحد الوعاء فيه الماء، وعندي هنايا بواسون، وعندي هنايا ربطناه بهاد الاكسيمتر اللي كيعطيني النسب ديال الاكسجين باش تدوز كل 30 دقيقه. قبل ما نشغلوه شحال كانت نسبة الأكسجين؟ كانت 20%. وباش دازت 30 دقيقة تلاحظوا أن نقصات شوية، غادا وتتنقص. يعني هذا دليل على ماذا؟ أن السمكة تستهلك أو تمتص الأكسجين، ثنائي الأكسجين. إذا باش دازت 600 ثانية شحال أصبحت نسبة الأكسجين؟ أصبحت 10%. إذا من 20 أصبحت 10. ها هي من 20 أصبحت 10. هذا دليل على ماذا؟ أن هاد السمكة امتصت ليا ثنائي الأكسجين، يعني واحد الكمية ديال ثنائي الأكسجين. يعني هنايا سون بواسون ها شحال كانت؟ 20%. يعني باش دخلنا بدا تيقيس ليا هاد الاكسيمتر كل ثانيه غادي وتينقص. اذا وحبسناه في 600 باش داز 600 ثانيه لقينا اوكسيمتر يعني قاسنا 10% من الاكسجين. الوغ هادو هما التغيرات لي فارياسيون، التغيرات ديال الكميه ديال ثنائي الاكسجين في الماء. يعني هنايا بقى غادا النسبه ديال ثنائي الاكسجين بقى غادا وتتغير. علاش؟ لان السمكه كتمتص ثنائي الاكسجين. مفهوم؟ الوغ ندوزو لشيء ان فيجيتال. قمنا بواحد التجربه عند واحد النبات اللي هو ديال العدس او لي لونتي. يعني لي لونتي هو العدس، نبته العدس. يعني هنايا قالك اون بلاص دي لونتي سيش، يعني حطينا يعني هاد العدس جاف et des lentilles en germination. وعدس يعني غير جاف، en germination يعني منبت، يعني داير عبارة عن نبتة. مفهوم؟ يعني كما تنقولوا منبت. مفهوم؟ dans deux tubes de verre et contenant de l'eau de chaud. حطيناهم بجوج ديال لو tube de verre يعني هنايا et contenant de l'eau de chaud وتحتويو على ماء الجير. مفهوم؟ يعني هنايا حطينا، لاحظوا معايا هنايا عندي هنايا غري، يعني هنايا غري يعني باش ما يطيحش ليا العدس، وعندي هنايا لو دوشو، وهنايا او كولوري ماء ملون.
لاحظوا معايا هنايا حطينا لونتي سيش يعني العدس الجاف، وهنايا عندي ماء ملون، هنايا عندي لونتي اون جيرميناسيون يعني لونتي اون جيرميناسيون يعني منبت، ودرنا هنايا واحد الانبوب يعني واحد الانبوب هنايا ابخي اون اور يعني هنايا كدير لكم تيموان. ما معنى تيموان؟ يعني هنايا غير باش يلا صايبنا هاد الحوجله باقي ما وضعناش العدس. هنايا درنا العدس الجاف، وهنايا المنبت. لاحظوا معايا هنا في ا وفي بي لو دو شو تروبلي، وهنايا لو دو شو لامبيد يعني هنايا ماء الجير معكر وماء الجير هنايا صافي. يعني هنايا كنلاحظوا علاش درنا هاد الانبوب هذا، يعني هنايا شنو طرا. لاحظوا معايا هنايا هاد النسبه تاع هاد الماء الملون شنو وقع عليها، طلعات هنايا. علاش غتقولوا لي شنو هو الاستنتاج ديالكم؟ وهنا علاش ما طلعش؟ يعني هاد العدس الجاف ما كيتنفسش، ولكن هاد العدس المنبت كيتنفس. يعني هنايا راه كاين عندي الاكسجين. لاحظوا معايا عندي الاكسجين هنايا، مفهوم؟ عندي الاكسجين، ولكن هذا العدس الجاف يعني صافي ما بقاش قاد يتنفس، ميت. تنقولوا عدس ميت يعني ما تنفسش ليا ما استنشقش هذا الاكسجين. ولكن هذا العدس المنبت هذا الاكسجين اللي كان عندي هنايا في هذا الانبوب يعني استنشقوا، يعني هذا المكان تاع هذا الاكسجين اللي استنشق ليا الماء هذا العدس المنبت يعني طلع ليه الماء الملون، مفهوم؟ يعني خدا بلاصتو، مفهوم؟ اذا فهمتوا دابا العمليه كيفاش تدوز. يعني هنايا هذا ما كنت نفس ليا هذا غياخذ ليا واحد الكميه مثلا ديال الاكسجين، يعني مثلا حد هنا غنشوفوا هذا الماء هذا طلع حتى لهنايا يعني تيملا المكان ديال ثنائي الاكسجين، ولكن هنا ما تنفسش ليا الاكسجين. اذا هنا الاكسجين راه كاين عندي هنا في الانبوب حتى لهنا، مفهوم؟ ولكن العكس هنايا تنفس ليا هذا استنشق ليا الاكسجين، امتصوا هذا العدس المنبت. يعني باش نعرفوا ان استنشقوا يعني ها هو طلع ليا الماء هنايا راه امتص ثنائي الاكسجين، وانه طرح ثنائي اكسيد الكربون اللي عكر ليا ماء الجير. هنايا تلاحظوا ان ماء الجير ما تعكرش، علاش؟ لان هذا ما تيتنفسش، ولكن هذا كيتنفس يعني تستنشق هذا الاكسجين. يعني الدليل باش ان هذا استنشق الاكسجين هو الصعود ديال الماء، لا مونتي دولو يعني الصعود ديال الماء الملون، لا مونتي دولو كولوري. وهنايا لو دو شو دوفيان تروبل يعني لو دو شو تروبلي يعني تعكر ماء الجير. يعني نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. الوغ نشوفوا شنو عاطينا هنا باش نجاوبوا على لي كيسيون. تري بيان. اذا هنا عندي غير الترجمه: ديوكسيجين ثنائي الاكسجين، ديوكسيد دو كربون ثنائي اكسيد الكربون، او دو شو ماء الجير. ديفينيسيون روتونير يعني هنا بعض التعريفات خصكم تعرفوها. لا ريسبيراسيون او التنفس شنو كنقصدوا به؟ لا ريسبيراسيون كونسيست ا ابسوربي دو ديوكسيجين يعني التنفس يعني كونسيست ا ابسوربي دو ديوكسيجين يعني هي ديك العمليه اللي كتقوم على امتصاص ثنائي الاكسجين اي ا روجوتي دو ديوكسيد دو كربون وتنطرحوا فيها ثنائي اكسيد الكربون. يعني التنفس هو استنشاق الاكسجين او امتصاص الاكسجين وطرح ثنائي اكسيد الكربون، امتصاص ثنائي الاكسجين وطرح ثنائي اكسيد الكربون. Eau de chaud troublée يعني ماء الجير معكر، ce qui provoque la présence de dioxyde de carbone. يعني باش نشوفوا ماء الجير معكر يعني تنقولوا انه كاين وجود ثنائي اكسيد الكربون اللي هو غاز ثنائي اكسيد الكربون، ce qui prouve اللي كيبين ليا او كيبرهن ليا لا بريزونس وجود لا بريزونس يعني وجود ديال ديوكسيد دو كربون ثنائي اكسيد الكربون. تري بيان. الوغ دابا غنجاوبو على لي كيسيون او الفيديو راه جا طويل. المهم غنحاول نحطو في فيديو بوحدو هاد لا كيسيون هاد لي ريبونس تاع هاد لي كيسيون. حاولوا تعاودوا الفيديو، قيدوا المصطلحات، حاولوا تخدموا هادو بوحديتكم، وعاد تفرجوا في لا فيديو باش تشوفوا راسكم واش فهمتوا مزيان ولا لا.